السلام عليكم. إن شاء الله رمضان مبروك على التوانسة الكل وعلى جميع المسلمين في جميع أنحاء العالم، ولو كنت جيت متأخر نوعا ما. التهنئة هذه مفهوم كل فهم برشا ناس يعتقدوا إن الفيديو هذا عملته بسبب الأحداث اللي صارت مؤخرا في تونس. لكن مش هذا السبب الرئيسي اللي خليني نعمل الفيديو هذا، رغم انه الشيء اللي صار في تونس يعني شيء محزن وشيء مخجل، لكني ما هيش مفاجأة، لانه التأشيرات الكل تقول ان تونس كانت باش تتعرض لعملية من نوع هذا، خاصة انه احنا في رمضان وفي فصل الصيف، واللي فما عديد من الأطراف تحب يعني تقضي على الاقتصاد التونسي بالضربة القاضية. شيء أسف، شيء يحزن، ولكن بإمكان تونس أنها تتعدل الأزمة هذه بإعانة يعني بلدان شقيقة معينة. نقول بلدان شقيقة، يعني مانيش نقصد في الولايات المتحدة الأمريكية ولا فرنسا ولا الاتحاد الأوروبي، اللي للأسف الحضور نتاعهم العسكري في المياه الدولية يعني في الحدود التونسية أعمال يعني ينزاد وأعمال يتكاثر، وخاصة يعني بين تونس والجزائر. وهذا الشيء يعني يأكد الكلام اللي قلته قبل، اللي يعني اللي الدول الصهيونية والدول الغربية تحب تعمل تونس قنطرة باش تعدى بها للجزائر. وجي لونسي معناها دي فيديو وقلت الفو يعني ليسي لاجيري ترانكيل، واللي تونس ديما تكون يعني سند للبلد هذا، وما تخليش روحها قنطرة باش طاحة في الشعب الجزائري. لما أبيل معناها نطلقها يعني اليوم للحكومة الجزائرية بأن تقف بجنب تونس، لأنه نعتقد اللي البلد الوحيد اللي ينجم يخرج تونس من الأزمة هذه هي الجزائر. الجزائر بخبرتها مع الإرهاب، يعني في مقاومة الإرهاب، وبال يعني المأساة اللي صارتها الجزائر في التسعينات، بإمكانها أن تخرج تونس من النفق هذا، وبأن تساعد تونس القضاء على الآفة هذه اللي والحق تبقى تسمى جديدة علينا. الحاجة الأخرى اللي نحب نقولها، سمعت يعني اللي تونس اللي فما اتفاقية ولا فما يعني بروبوزيسيون الجيريان ريس، خاصة إنه لافروف مشى الجزائر وتعدى لتونس، وكان نبه يعني الجزائر، وكان أعلم تونس بأنه البلدان الصهيونية تريد الإطاحة بالجزائر، بأنه يعتبر يعني من أغنى البلدان الإفريقية في البحر الأبيض المتوسط، الغنية باليورانيوم والغنية بالأملاح والغنية بالغاز والغنية بالبترول والأطمية يعني، والعديدة وعديدة جدا من عديد يعني الشركات العالمية الصهيونية. ونتمنى أن تونس تكون سند للجزائر والجزائر تكون سند لتونس. على رجع موضوعنا، كنت تابعت يعني سمعت يعني قريت ارتيكل اللي فما مؤشر تقول اللي تونس بإمكانها أن تتعامل مع الجزائر وروسيا يعني بعملة الروبل ولا بالدينار الجزائري. فكرة حلوة ياسر اللي كنت أنا عملتها في قبل، قلت تونس لازم تخرج من السوق المالي الموجود تو. نقول السوق المالي نقصد بالدولار والأورو في معاملاتها الخارجية، خاصة وأنه الدينار التونسي قاعد يطيح بعد يوم بيوم، والمسبب الرئيسي في الشيء هذا هي الدول الصهيونية الأوكسيدنتال بدرجة أولى، لأن كما قلت يحبوا الإيكونومي نتاع تونس تطيح كومبليتمون، يحبوا الإرهاب يغزي تونس كومبليتمون، ويعطيونا في عروض زيها بأنهم باش يعاونونا في كونفان كونت الأمريك بعثت لنا دي بونسومون جو با وإسعافات أولية، يعني أدوية تاع إسعافات أولية باش تعاوننا في الإرهاب. on sait tout l'Amérique c'est le grand spécialiste نتاع يعني الفورماتور والصانع الأول في العالم
للإرهاب والممول الأساسي للإرهاب، ويكاد يكون جزء الإرهاب يكون جزء من الاقتصاد الأمريكي المتركز عليه الاقتصاد الأمريكي في الوقت الحاضر. نقولها مرة أخرى، اللي تونس زي تخرج من السوق المالية اللي يرتكز على الأورو والدولار، وإن تونس زي تنفتح على أسواق أخرى وعلى دول أخرى بإمكانها أنها تساعدها باش تنهض بالاقتصاد نتاعها من جديد وباش تقضي على الإرهاب. On a d'un côté l'Algérie, on a d'un côté روسيا، on a الصين، عندنا كوريا، عندنا أوروبا، عندنا أمريكا اللاتينية اللي فيها الأرجنتين، البرازيل، لا فنزويلا، عندنا كوبا. on a beaucoup de possibilités. صحيح الثنية باش تكون صعيبة، والثنية هذه لازم يكون المواطن التونسي واعي بها وواعي بالحراك السياسي اللي قاعد يصير في العالم الكل. تونس اليوم في مفترق الطرق. تونس اليوم والشعب التونسي على حافة حرب أهلية، وإن شاء الله ما يكونش فما اندساس من جماعة متدينين متشددين في الأجهزة الحساسة اللي موجودة في تونس، وهذا اللي ما نتمناوش أنا شخصيا، لكن عندي بعض الشكوك لا أكثر ولا أقل. سي سا لو بروبليم تاع تونس اليوم. لو بروبليم تاع تونس منذ الاستقلال قالت مرتبطة بإيكونومي معينة، بكونسوماسيون معينة، مرتبطة بعلاقات معينة. لازم تخرج من الثنية هذه ومن النفق هذه وتنفتح على أسواق أخرى، على فكر آخر، على ديناميكية جديدة. من شأنها أن تنهض بالتعليم نتاعنا، تنهض بالاقتصاد نتاعنا، بالمونتاليتي نتاع المواطن التونسي. أريتي معناها الخيرات هذا مع البلدان الغربية اللي مش الكل من الحق يقال، مي اون دوا اريتي سي. وتأكدنا اليوم ان الثنية هذه ماشي باش توصلنا لبعيد، خلينا ندوروا في نفس الحلقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.